في كحة عندنا في صدر، هذا أهم شيء يتأثر في البرد. هذه الطريقة من هذه اللي من هنا من الأمام ومن الجهتين عندنا. نعم. هذه جهة، هذا يخفف الكحة دكتور. ممتاز جدا بإذن الله عز وجل. ماشي بهذه الطريقة. ونعطيكم الحين نقطة أساسية للكحة للثنتين. الثنتين يد اليمين للثنتين، وأيضا بالنسبة للأرجل كذلك حتى للكحة. طيب دكتور، الحقيقة باقي نقطة للكحة بس مهمة جدا، إنه هذا بصراحة والله هذه يا ليت يا دكتور، لأنه الآن المشاكل هذه تكثر بشدة. سهل جدا. تعلم إمتى الأطفال هؤلاء والله إنهم أذكى أطفال وأنفع أطفال، وبإذن الله سيقود العالم. هكذا الموضوع سهل جدا. هذا الخط عندك الأصبع الكبير، ركز معي أيها المشاهد وأنت المخرجين والمصورين، شوفوا عشان تستفيدوا، ما تروحوا تدفعوا كشفية وفلوس عشان تخسروا أنفسكم. هذا الخط ماشي ماشي تدليك، لا زيت ولا يحزنوا ولا شيء، بهذه الطريقة مدلك بهذه الطريقة. واضح؟ أنا مش عارف أي كلمة. هذه الدكتور، هذه الدكتور. طيب خلاص. إذن جميل. ماشي دقيقتين، اجلس دلك دقيقتين إن شاء الله بإذن الله. بس كرر في اليوم 3-4 مرات قبل النوم وحينما تستيقظ، ولا تستعجل. ماشي، ولا تستعجل. لا هذه إن شاء الله لو قبل النوم سواها 3-4 دقائق إن شاء الله ما تيجي كحة. أكثر كحة تبين عند النوم ترى. صحيح. وهي أزعج حاجة. نعم. فهذه